እስከ አምላክ ዝተመስገነ ይሁን። እግዚአብሔር ሰናይ እግዚአብሔር ሰናይ እዩ ምሕረቱ ድማ ንዘላለም ይነብር እሞ እግዚአብሔር አመስግነው ይል መጽሐፍ ቅዱስ። እግዚአብሔር ረዲና ምሕረቱን ጸጉን ስለዘይገደፈና አብዝለና አምላክ ዝተመስገነ ይሁን። ሃሌሉያ ኣብ ደገ ዘለኹም ውሽጣትኩም ጽቡቕ ነይሩ ቅርብ ተይልና ነቲ ሓሳብ መታን ክትርዳ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን። መዝገብካ ኣብ ዘለዎ ኣብኡ ድማ ልብኻ ኣሎ። ስለዚ ብልዒ ኣብ ዘይበልዖ ነቐዝ ኣብ ዘይነቕዞ ሰረቕቲ ኺዒቶም ኣብ ዘይሰርቅዎ ኣብ ሰማይ ደኣ መዝገብ ግበሩ እምበር ብልዒ ኣብ ዝበልዖ ነቐዝ ኣብ ዘንቅዞ ሰረቕቲ ኺዒቶም ኣብ ዝሰርቅዎ ኣብ ምድሪ ንዓኻትኩም መዝገብ ኣይትግበሩ። ናይ ስጋ መብራህቲ ዓይኒ እያ። ዓይንኻ ጥዒት እንተኾነት ብዘሎ ስጋ ብሩህ ይኸውን። ዓይንኻ ሕምምቲ እንተኾነት ግና ብዘሎ ስጋኻ ጸልማት ይኸውን። እምበኣርሲ እቲ ኣባኻ ዘሎ ብርሃን ካብ ጸልመተ ጸልማት ክንደ ይኮን ዓብዪ ይኸውን። ንኽልተ ጐይተት ክግዛእ ዝኽእል የልዎን። ወይ ነቲ ሓደ ጸሊኡ ነቲ ሓደ ይፈቱ፣ ወይ ከዓ ነቲ ሓደ ተኣዚዙ ነቲ ሓደ ይንዕቕ። ንኣምላኽን ንገንዘብን ክትግዝኡ ኣይኮነልኩምኒ። ካብ መብልዕሲ ሂወት ዶ ኣይበልጽን? ካብ ክዳንስ ስጋ ዶ ኣይበልጽን? ስለዚ ንሂወትኩም ብትበልዕዎ ብትሰትይዎ ወይስ ንስጋኹም ብትኽደንዎ ኣይትጨንቑ እብለኩም ኣለኹ። ንዕዋፍ ሰማይ ተመልከቱ፣ ናይ ሰማይ ኣቦኹም ደኣ ይምግበን እምበር ኣይዘርአን ኣይዓጽዳን ኣብ ማዕከን እውን ኣይእክባን እየን። ንስኻትኩም ደግዳ ካባታተን ብዙሕ ኣይትበልጹን። ጸልየን ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን። እግዚአብሔር ኣምላኽና ሕጂ እውን ምሕረትካ ስለዘይተወድአ ኣብ ቤትካ መፂና ኣለና እሞኒ ነመስግነካ ኣለና። ኣብ ሰማይን ኣብ ምድርን ሙሉእ ምልክን ስልጣንን ዘለካ እግዚአብሔር ኣምላኽና ሎማዓልቲ ነዚ ናትካ ሓሳብን ምኽርን ተረዲእና ኣብ ህይወትና ኣፕላይ ክንገብሮ ክድግፈና ንጽሊ ኣለና። ቃልካ ከምቲ ዝናብ ዘኒኡ ንምድሪ ጠሊ ከይገደፈ ዘይመለስ ቃለይ ከዓ ከምኡ ከየስለጠ ኣይምለስን እዩ ኢልካ ተዛሪብካ ኢኻ እሞ እግዚአብሔር ኣምላኽና ኣብ ልዕሊ ነፍሲ ወከፍና ቃልካ ከስልጥ ናባኻ ንጽሊ ኣለና። ኣብ ህይወትና ቃልካ ክንሰምዖ ከለና ቃልካ ክነንብቦ ከለና ዝርአ ፍረ ክርከብ እግዚአብሔር ኣቦ ንጽሊ ኣለና። ፍረ ክትፈርዩ ፍሬኹም ከዓ ነባር ክኸውን ነዚ መደብኩም ኢልካ ኢኻ እሞ ጐይታ ወኣምላኽ ቃልካ ብምሉኡ ሚእቲ ክፈሪ ኣብ ህይወትና ንጽሊ ኣለና። ወኣምላኽ ንዓይ እውን ከምቲ ዝግባእኒ ነዚ ቃልካ ክሕልፎ ጥበብ ምስትውዓልን ክትበኒ ንጽሊ ኣለኹ ብስም ጐይታናን መድሓኒናን ኢየሱስ ክርስቶስ ስም ኣሜን። ከመይ ጸኒሕኹም? ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን። ክብርና ኣምላኽ ይኹን። ናይ ሎም መዓልቲ እንሪኦ ቃል ዝበለጸ ምሕራይ ድብል ዝበለጸ ዳ መን ጸልኦ ዶ ትብሉ ትኾኑ? ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን። ዝበለጸ መቸስ ኩሉ ሰብ እዩ ዝደልዩ ኣይኮነን። ሕማቕ ነገር ዝደሊ መቸስ የለን። ኩሉ ሰብ ዝበለጸ ነገር እዩ ዝደሊ። ግን ከመይ ገሩ ነቲ ዝበለጸ ይፈልጦ ወይ ከመይ ገሩ ይረኽቦ? ግን ብቓል ኣምላኽ መሰረት ክንርአና ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን። ኢየሱስ ጐይታ እዩ። ቅድሚኡ ግን ብኣሞይ ዝተምሃርናዮ ነይሩ ምስ ሕፅረት ናይቲ ግዜ ገለ ትንክፍ ኣቢለ ሓሊፈ ነይረ። ካብኡ ራፍል እሞ ክህበኩም እየ ብድሕሪኡ ኣብዚ
كلاي تمرتنا كينا أملاخ استمسكن يكون أفتنا أملاخ دليل خام بركاب إلنا أقرب من دورنا حسابات أتوم كابر حقبتها نبي يسكرسوس أفتستول الوتا كريئو هم سبب قصو نوحات بزي قدس نايتر حقات جن نقولتنا يسكرسوس أفتو وتا بخوف تمريحهم كم زغرمون خمس رهوب ورينا يا نماتي أملاخ استمسكن يكون سلازي كندي يوصل لهم كذي بزي قدس كندي واقع يخفلوا من البعض أبي صحيفة عينوري أنجن كنجمه نغلينا بس شعورنا عايزنا برا ترانسبورت لو من أي قال كلمة ترى عطنا خمينا قوش نقول مالتي نبي أملاك المز هيكون عندي حق تزاري كام قدوا ورك السولو إن شاء الله بوتا أملاك استمسكن يوم حجي كل كذي يسب واقع نخفل يشجري imagine زم سبازي أتوم حجي زم أبتو بتعرلو سرعلاويان توم حزب أملاخ زبالو نتصحي وزرد وانز مرمرون أبتو بتعرهوي توم كله بزعبو قديتها أين بروم بزعب هاي معناتهم تمسك بتاع عميم زكالا خلو بهاي معناتهم حيالات يوم نقولي تخامي قالوا كم زادكم ونفلتينا مالتي إذن كابروحوا بتعزم وصقن imagine كم يتقاليس قالوا أنا خفلت أكلني معاشي حش قيل تزاريهم جن مور واقع خفيلهم بتشعز نبرة ترانسبورت كمان من البعض كمتي زي نبرة الشعوب نايتم عبالة الزمن مسكزيو من البعض الجمال ويكا بباقي المسيم خوني يخليهم تواتها ميل الاستثاري إنها أسامي بزح واقع تاجروا ماله حاتيته ماله ماتي إذا خلوا من نمركابي نقولتها نمركابي أملاك سمسكن يوم قولتها رغيبهم مو سلازي نعملاخ سلمنتاينا ندليو وي سلمنتاينا دليلنا هرو وزقبانا أفتي نبر حسابات قال هايلايت رينا سزنبرنا نعن قرب تنكفى بلين كحالي في أملاخ استمسكن يوم سلازي أملاخ دليل هزركب أملاخكم هذا يعني يا رمالتي مريم يسيفنا أبو أنكا أفتي يرسالي عمل زنقول لك زين يري مالتي أفتي زنقول لنا برجزية مسكوركم اللي سخلوا أو قد يفهموا خيرهم كيف لطو أمور أتات في أوم مالتي مستمرسو بتعامل تشجيرهم كم زنورو تاجبر ماتي قال أملاخ يزاربنا مالتي مناتو قال لي نجار يكون كلنا مزحتنا رجعتيس 10% ولا بزي ولا زلنا هنا وين ندكنا أقدسنا نري أمسي مور وقع خفيلنا لهم هنا وقع خفيل خال نجار كا ناي جدا تاخد جبر لك لو أفتح جبر لك سلازي ود 10 خلت عامل حساب واحد ود 10 خلت عامل مالت من الوقت هاي إرترا بوز حالها من كم يقول أبزي عبد الحمد قلنا درجة الله مالتي نقول لهم حجين قرب تايقوني عاقيقي هس أنسى أيقونا الزمر واقع خفيل قالوا لها ما بوز إحنا قلنا تصبي لله أبي وقت قالوا خوون زقبوا مالتي أملاخ استمسكن يوم سلا إنفست زقبوا لها أفتي بوتو خا خم ترى بخارين أنا مالتي تحرجن أقول بوقف قربتها كيدا مسأن و نافتي مجمّرة زخورو عامت عباس زخورو شو نور أثناء نقرت بوتا أو رخيومو مارتي حج سلام انتهى يوم لبوم تتحيزهم انتهى الناسي عاوز مسح قرص كل انتهى إلو عرفت مزجك هذا لو أو لبها الله خبلو كل شيء نلبوم حج وزن برس مني ويتهاي عم لاست مسكن يوم سلازي لبنا انتهى ملي والله أبي وطنا انتهى وساني كل جزء إنه قبر زبالة إنه صراحة أبزق خوان بوتا مسلبنا مسنا وش أتحسبنا أنت هاي قبري استأسري كنا أصل أكلني سلازي تايو مزجبك أبزلوا أو أنت لبها علوي حجي قبل بمريم وقبل بيسيرسي إتزخا برسم أنت يرماتي ودم يرمالتي بالطعمي واقع خفيلو أبزي دليل ونجار يلن ناي جدًا كواقع خفيلهم تاقبروا له كرهبو اللهم أملاك استمسكن يوم سلام تاي أم زدليو مغنيات ودومي واقع خفيلهم لي حجين عناسي إتزخبر نجار ينا واقع تخفيلنا إلى نزار مناتو نحنا واقع بنتاي بوركن بورون زتمان أيقونه إتزخبر الدم يتاجرنا تخفيلنا مالتي زاد سوايو إذا أبي كل جزء أبي وثنا أقداسي كوين نرخوه مالتي أملاك استمسكن يوم سلازي واقع خفيلة كم زراعته بدحريقة كم زرعه وتو نري مالتي أملاك استمسكن يوم يسوع قويتاي سلازي إذا أبي
دليلنا خنرخو بتعم تاي أجداسي قال خات عيسى كم سلزلوا غي بعمي تنكف فابيلة سلزخورك ماتي أملاخ استبارك يو أملاخ تاي دليلها زركب أملاخي أملاخ كوي سب كمان سبسي تزاي دليلها أبوتاسي كسر حكا أي كل سب كمان زوجون عام أي كون أملاخ زاك أبغى صار حرس أبغى يركم عند حر أجداس خوين سب عند حر دونجيكم تريكم قديفكم مش غي وين حر اللاسي منات تستقى صار أي تخبرت دليلكم مخالو حجي تدلاي خاطر يدلو نخركب كدل دلو مالتي أملاخ يكون أنت دلاي نحن أين دليل كم ولدو كم نعناز دكورنا زفت رناسي مني دلاي نحن أين أنتي دليل ذات سوي أبغى هواري كم زرانية وتايلو هواري باولس أبغى نسقريخ مسكدة أفتوبة أنت خوين مالتي بتعمي توتاس بتاعوتاس ملصني هو بتعمي تنادي بك حزينه بك وأي حزين أنت الناسي السر بصح درجة ساعته ما يبصح جنت وتا مس تبله بإفرط أنقلتن مملكة تعوت مليس الحبوب مالتي كندي تهار غيرمو كإلاتنا بعالتي موراتنا بعالتي فلسفاتنا بعالتي مناتو أنقل خاص إلو أيري كان مناتو بروحي هات مصر الله أيكون عندي روحي تتون كيس سبكا كم زا قرو ستن كفنبي سلسة هواري بقول بزق على زين ديدو أو نات ما قوتهم كله ده حد زوري في وطا مالتي عدل روحيبو كسب غيره أتوقع ترأس زي تفلت عمل خدور ري مالتي إما يحسب حاجة سب حجي كمل لخسي إذا عبر عمل لخسي نسب ستاي كمل لخ تاجر وي زدا كونا نجار له حجي كمل لخ زدا كونا نجار ولا أنت هالله وجن كفلت سب كفلت الله سبنا ناتو فلت الدرجة إلى الله جن تخكلني فلت بقى عمل لخ مسألة سلدي مزن سب كمل لخ أوش وبعمل لخ زدا كونا نجار سجله إذا ما سوازي أنت خوينا مالتي نابزاي اللي نجار كم لو خلون در مالتي نعم تاي نابزاي تفلتي بدأ من سب كلهم كلهم مريو ولا بقى خا مالسي نتقال أو تيام سين نمل خلنا خريب جن أنت رأي أفتح تمام تزرسي نابزاي تفلتي نابزاي تفلت عمل حسن تاعها تمل خبر حسوا ما يجي قرو اتغيبلت نايو زفلت أنا قويتها سمي مسكن كبرس كوانا عمل حسابها خير هاللويا قويتها سكاب كم جيجالا جيلنا عمل حسنا مسكن يكون نايبه حقي كحق سنة زقبوه نقويتها فلنا عابنا قال قليل دوس أنا يحبر نفلتين بخندي استفعل عليه عمل خوز من الخزبي زلنا بزعواه خنص اللي يجيب عمل حسنا مسكن يكون صور لنا إذا أبينا تهزبي كبصحه زادك ويتاي زقس نجر أيكون أنا هزبنا نجر مناتو مسا أملاك أنت تبعيس كاسي طعم أيكون أنت متص هوتنا خط عم سدرنا خم قرام نتحجر كبس حسي كنس اللي يجبا قومي تهزبنا زلوا مالتي ولا أوشتون أملاك زفر اللي يهالو تفلت جنيلا سلزم سوازياتهم أوش أم سرقونا نجر على جن نزيت تفلت أملاك كل خلوص قريمو مالتي وأنا عباتهم حوات أي فالكم يبون شو أملاكو قاو حارس بكفتر خلصي إذا أبيكو قرابة يرو نسبات دليل متان كرخوسي دوب درتن وسن زمانن تاجروا لهم يلو حقيقوا لهم يلو أبست حقق وان أبز عرمينا زلنا ينجر أملاك أقداسي دليل أنت جبرة كرخو ما تأملاك سمسكنيون جن كن فلتا يجبا بفلت أتيو نا أملاك نجر زردا كامبر كيف فلت كيف قانون نجر تزاي فلت كيو أما وداته بكان زي فلت أملاك تلتنا برمالتي سلز أب كم زي سيتويشن أب كم زلوا حبر سبينا نبرزلنا سلز بقى ما هاي لا يدرى أنا زي مالتي أملاك سمسكنيون وين أنا أملاك ندليو سلام تاي تقدمي من هذا كل جزء نأملاك ندليو خلنا مغصب الله سويلو أيكون أنا أملاك اللي أملاك سمسكنيون تقدمي تاي نقبل مرحيت عندك أبز إحفي الله كنت عن تحسات أكوكمي نأملاك دليل أنت راكب مرحيت نراكب نأملاك دليل وخلوسي بمتى مريحوه من بلادنا كافت حسابنا نرقبه بخوب مريح لك عفتا ويت هذا نجيرو مالتي which is مريحوه من نزلنا نأملاك تمسخ لها نأملاك دليل خلها السوق أنا وش أنا سزردة تاي قبرنا يمرحنا مالتي
قال كان اقري مبرات منقديكا برهاني الدوي سلازنا املاخ زدل لبنت نا املاخ زي دل لبنت حاليو من ريحت كابي كنركب نخل كومدي لو قيتان فرشاو كزارون كله عور نعور تموحس تتحيز ما بيم تخليلو ناب قريب زخليلو واي نريئين هذول دلو جن أفتنا منفسه نقدر أيت موسوني سلازي إذا أبي كمان حكى أزين تاي وساني ويتاخذ زارون كله سي أفتر سأل متى نقدر أنتم كوين تاي تقولون دلو نريئين أكون تاي تقولون تقولون دلو ميلو زاد سواي حاجة تقص أراركم دلو يلو مالتي أتم منفسه نقدر أيت موسوني سلازي إذا أبي أملاك كندلو خلنا مجمع مرة أبي وطنا دفس أمتاي من ريحتي أملاك سمسكني يوم تخكلني يا دخوانه من قدي نسيز مرحنا أملاك سمسكني يوم أبتخال أنت أبتخال أيكا دليلنا روحنا تايد قبلنا سلامنا خد تايد قبل يبزح مالتي نا أملاك زدل اللي بيخلونا هلو قدام أبتخال أي درجة تايد نجدي أبير أوش أنا سلامنا يدمل كم ديلو تشجيرهم من يوم هواري سلام تاي نعمل ولا خابط كنا تبغي سو أحمق كنا هتهالو مبري مجمع أوش أمستوكوس أنا قرطاي سلامي أملاك سمسكنيو منادو نأملاك سلزلي هو بسم كي ما أفتي وتتغير ميرو تأشير ميرو تتحيز ميرو ما تخردينه مجمع مسجد زوجسر وين تاينيرو سلام نعهدكم يخون يوم أملاك سمسكنيو سلام كاتغريمه هاللويا يسوي تاي سلزنا أملاك كندلي خلنا أبي ونا زفصم ناتو سلام الله مالتي that's why في البخزار كل تايلو هاري بولس ليتكم زبلة بسألتن لمانون مسناي مسجانا دا أي فلت إمبر بقولكوا أي تيج النو حجي دليت يتوساني مسا أملاخ زلنا دليت مسا أملاخ زلنا ركب أزي أبي وات أقداسي أملاخ سمسكنيو سلز تايرين لنا سلامنا سلام هلوانا كأوها أنت نقبل من رحيت نركب ثالثا عرفتي نابا ينعو أنا كان تقبلكم يلو كعرفكم يلو نابا أملاك ممسا وين نابا أملاك ملينا نزلنا حسب تحشموا تصبوا يا أملاك سمسكن يوم هجي نابا كم تقول لكم سنتاي عرفتي بزحكم دليل عرفت خامري المركب كاب أملاك كاب زخون عرفت تروح يتغلى نايسام نجار تاي مالس ليميت النجاري نا أملاك عرفت جن مودع تدي بقوله فوسهم نجاري خا أملاك سمسكن يوم سلازي نا أملاك ندلي خلنا كنروح بقى خمس خلنا الثلاثة نجار أبي وطنا تاني قبل ما هذه بوزح نجار على جن نزين تاي كنا إن أملاك سمسكن يوم يسوي تاي سلازي حواري باونس بتعمل تناريد مالتي قريمونه ما عاد تنقل تنقل مال الدمالسي حجي إن أملاك نجار أوش تخاخم الأخلو بزعمان أملاك نجزي أبي نجار هتتقبر تحسن مالتي كل جزء أبزغ زارة كل حاجة كنا إن أملاك سمسكن يوم أبزلو ما عاد تزبالس أنا قرم حراي إلنا كنا مهار مسكن خبرنا قوي تايو سلازي أبزن تايلو عاز بالس أنا قرم حراي خلنا أبزو ما تيوش شديش عس ساعتين تايلو زع مزجب كايلو يلو مجمرة هاللويا تاي إذا زارب الله نقص اللي تزارب الله بالعيد اللي تزارب الله سرقت خايل تزارب الله ثلاث سنة تزارب الله مالتي ما تشاسي بالعز يفلت سوال نادي بلعتني زوم بالبياز نبرنا كوا صبينا نفتاينا الزينة استشجرنا ديرنا ما تكيدون يركيها سين كلا صزانة بنا بلعتني تفتايا يا ناس من الله دانو من الله مزرعة زنا بروخنا نفتاينا مالتي حجي زوم لكنا ملابة تايفلتوني زوم ببيت ما أصير فلايد بس حنا كنتين قبرينا نفلتينا بلعتني هاسي بتاع بقى أشجاري بقى أنا كل ده خندي سبقة حاف كفا بيقولوا نفس قصيلوان يلي مناتو بيت ما أصير تنتهيله صريت يلن كل زمار يكون خدان وين يلن ما كتحس أباي تخيلني خا تمزنا برنا نفلتينا تم زي نبركم خا وحاجة زي أبي رداكم زون كم محرت أملاك سمسكني هون عمله أنا متأكد أبي رديناي كبرنا أملاك يوم سكبرها هو بس درجة صحنا
أملاك استمسكن يوم تهيوتنا نفلت عندنا من أربعة حانت شو عاد شو منتها حارس رابط خوينا مسي كير كران سيلن فلوتي أبزنا أملاك مسكن زي أبي ردينا كونش يلن تخان يلن بالع يلن كبرنا أملاكه يسوع بيتاي كاب كم زين تاجر ناي أنا جيفن ناي أملاك استمسكن يوم يسوع بيتاي سلزي ويتا هزار كل إزي أبز مدرس جبر نجار سنتا إيه دبل الله كله زجبر أبز مدرس نتاي ناقص قبل عز غالي بالأخبار عز غالي سرقتي سرقوا زغلي وحسنا دبال يلا ويقول لنا يا ربع مي برات حونا بربعت أنا بوتانا نتا مسوق عز توينا تا بوتا تاي تا جزا ودي قامشنا إيو سلزي إيو المخونات موراقوسي المخونات مقطع من البعض وحسنا زنا ورخوين كمسلا يخوني هفتها من يربع أجاين يرو بوزع سجار سمينير مالتي كم يمس أصلا حسب ولا يكون تحسب منات مس أملاك صبور كمين يرو سلسة نجارات يرونا أيب صبور نجار مالتي نروقها بدي لهم خايف يكونوا يلو أما ما عاد يقدسهم كم زبالة نرينا بتعمي أبر كم زي بقولوا يا أبر المسكر له سبي يا أبر بعد مسكر له كم إيه باره ري خير يلو مالتي أملاك مسكر لك بتعمي صبور جنت خونات جن مزي كونات كم تصخول أنت حجي أبز مدري وحسنة يلا وحسنتنا ويت هذا رأي أملاك سمسكن يوم أبز مدري وحسنة زبال يلا سباتكم مسلم يقول خوماتي بموت أنو كابتن زحاشة مسئلة نكون غيرنا جن أبز مدري وحسنة دبال يلا زوني أزلنا مالتي أبز خوفي لنا خلنا دي مخاين نسرق وندلو وقر خفلال ها بريح وانا قاعد يرد أكها أملاك سمسكن يوم نورس أرقيت أفني سلسلة مصحف لازم انتي نبالي وحسنا يقولون كل دليل أملاك سمسكن يوم يسوع قويتاي سلازي أبزين تايلو أبزي ما توصل كله كم ما بلس هو ده يبلسن كاب كنا سجارة يبلس لازم هو وقت بتوبله بس تيجي تقولوا أي شيء أنا أقوله حجي كنا نيلم سأله سجاها يلم سيل حجي دخلت أنا قريب زوار هذا الله مالتي حجي زم سوازي أتهم قبل بوم تتحيز الله أفرع له زم سأله الله لبهم حيز ولا لا زي يبلو ماله جن كاب تتحيز الله كاب زناي مدر نجار استأف كاب زناي مدر نجار زبوكر جن انتهى يبلس هيوت يبلس ولا ماله نعنا زبلس أنا أملاك سمسكن يوم سلازي نتزبلس أنا قلنا حري يوزي أبي تايز جبرنا زلنا مالي ذات سواء زبلس أم حري إلى ترستيه بيه مالتي أملاك سمسكن يوم لومي أبي هوتنا حيزنا يا زلنا انتهى مغنياتو كوري أخو لغسي كام نفسه جميرة مالتي أملاك هذا أزي نايز مدر نجار قوت يتخابز لبنا يوص أيام بري حيزنا دول نايز مدري ما عليه يقولون بقى أبزويت كريستيان كن مسخلنا خراون تنغيرنا من البات نأملاك دليلنا مسئلنا الله of course جن أفت معتا ونابراناسي إذا أبير كم يلا بلبنا يتوسان that's why ويتان تايبلا معلوماتي أبتي مزجب خازلو تايلو لبها أو الله سلازي نزي مزجب زي وساني ناي ويتالينا أوش أنا تسمع أزلو وين إذا عالم زي نحن عن معلنا تاني قبره نفسنا نمرمرنا مالتي زبلا أخوانا دستة أخوانا ما يجلس أبزي أي كبرنا أملاك يكون أتشجرنا نعنا خفي إنه تماط يرد حزنا دلله أبز مدر نجار لك مزي نايزي أب عالم زكبر نجار كل نجار حافظ بقوله تحس بقوله كل نجار بقوله كل نجار كم ملاين عندلي عم خيال مناتي أمورنا تاي دروتي زاسواي نجان زمن نعملها كتجزو أي خونا لكم ويتا أبتي حط وضع في رزارب ولا مالتي حجي كلتها نقرأ له مالتي تحفتهم من يلوه شعب الدحري أم وداتها تحسب انتاي لسي نتي تجنزم دي لو بحجوة هاي تحفتها اسكا حقو زني هو أقرأني وغير مالتي مناتو لبون تاي بيتنا أملاك سعيب دلي لبنا خالد عبير فتاي حق تاي مش لبنا فلتي عبير نا أملاك ندللينا قدامنا نمينا نهبس مني أملاك يفلتي بعلنا نفسنا شورات تزيد لينا مالتي أملاك استمسكن يقول سلازي أبز زبالس أنا قد حري يقولون كله لبوم ستحز نقرال ما تجلس سبكم إلى الله يفوسوا مع الله مقبي هو مع الله إتي إثناتهم موتي تتحسسوا أمسي
مسي ጥቕሚ ናይቲ መሬት ዝኸይድ ነይሩ ሽዑ ምክንያቱ ዝተማልአ ነገር እሱ ክመፅኦም ከሎ ክምህሮም ከሎሲ ይፍወሱ ነይሮም ካብ ዝተፈላለዩ ሕማማቶም ምግቢ እንታይ ገይሮም እዮም ይምገቡ ነይሮም እዮም ኩሉ ነገር የማልኣሎም ነይሩ ግን እቲ ሞቲቭ ናቶም ክርእዩ ከሎ ጎይታሲ ኣብቲ ናይቲ ምድሪ ነገር እዩ ናይ ምድሪ ነገር ክማልኣልካ ፅቡቅ እኳ ግን ፕራይቲ ግን እሱ ይኮነ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ሕጂ ቀዳምነት ኣብ ልብና ደለስ እንታይ ነብስና እንታይ ክንምርምር ይግባይ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ኢየሱስ ጎይታ እዩ ኣምላኽ ዝተባረኸ ይኹን ኣብ ካልኣይ ዜና መዋዕል ሓደ ዘገርመኒ ቃል ከንብቦ ቀኒ ምዕራፍ ሓደ ይመስለኒ ካልኣይ ዜና መዋዕል ካልኣይ ዜና መዋዕል ምዕራፍ ሓደ ካብ 10 ምዕራፍ ሓደ ካብ 10 ነዚ ዓብ ህዝቢ እዚስ መን ክፈርዶ ይኽእል እምበኣርሲ ኣብ ቅድሚ ህዝቢ እዚ ክወፅእን ከኣቱን ጥበብ ፍልጠትን ሃበን ዝበለ ኣምላኽ ድማ ንሰሎሞን እዚ ኣብ ልብኻ ስለ ዝነበረ ነዚ ኣብ ልዕሊኡ ዘንገስኩካ ህዝበይ ምፍራድ ምእንቲ ክትክእሲ ጥበብን ፍልጠትን ክወሃበካ ስለ ዝለመንካ እምበር ሓብትን መዛግብትን ክብረትን ወይ ነፍሲ ፀላእትኻን ወይ ነዊሕ ዕድመን ካብ ዘይለመንካስ ጥበብን ስልጣንን ተዋሂብካ ኣሎ ኢልዎ ማለት እዩ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን ኣብዚ ሕጂ እግዚኣብሔር ኣምላኽ ኣቐዲሙ እንታይ ንሰሎሞን እንታይ ገብሮ ኣሎ እንታይ ክህበካ ኢሉ እንታይ ገብሮ ሕቶ ኣቕሪቡሉ ማለት እዩ ሕቶ ይሓትሮ ኣሎ ሕጂ ሰሎሞን ከ ክመርፅ እንታይ እዩ ዘሎ ኣርእስትና ዝበለፀ ምሕራይ ኢማጅን ሕሰቡ ሕጂ ኣብቶም ሽዑ ዝነበሩ ነገስታት እንታይ ድዩ ናቶም ድሌት እንታይ ሃብታማት ክኾኑ እዮም ደልዩ ዕድመ ከዓ ይደልዮም ስልጣን ከዓ ይደልይዎ ምክንያቱ ምስ ክብሪ ዝተኣሰር ስለዝኾነ ማለት እዩ ኣብዚ ምድሪ ከዓ እዚ ኩሉ ዝተሃነኽቶም ዘሎ ዞም መራሕቲ ናይዚ ዓለም ንሪኦም ኣለና ማለት እዩ ምክንያቱ ኣብ ስልጣን ድሕሪ መፅኦም እንታይ እዮም ሃብቲ ናይቲ ሃገር ኣብ ኢዶም እዩ ስልጣን ኣብ ኢዶም እዩ ስለዚ ሓንታ እሰን ክንገብራ ለምሳሌ ሓስቡ ከም ውዱእ ገሪም ዝወስዎን እታ ዕድመ ምንዋሕ ግን ናቶም ኣይኮነትን ተረዲእኹም ኣለኹም ዕድመ ናይ እግዚኣብሔር ሓቀይ እቲ ግን ዋላ ብሓይሊ ዋዕጥ እንታይ ክገብሩ ይኽእሉ እዮም ክቐፅልዎ ይኽእሉ እዮም ክሳብ ዝፈቀደሎም ማለት እዩ ስለዚ ኣብዚ ሰሎሞን እንታይ ትገብር ዘሎ ነዚ ናይ ህዝቢ ኣምላኽ ክመርሑ እንድሕር ኮይኑ እንታይ ክገብር ኣለዎ ፍልጠትን ምስዋዕ እንታይ ጥራይ ደልዩ ማለት እዚ ሕጂ ናቱ ምርጫ እዩ ተረዲእኹም ኣለኹም ቅዱሳን እንመርፆ ምርጫ ሲ ናህና እዩ ግን ምስ ምንታይ ክተኣሰር ኣለዎ ምስ ሰማያዊ ነገር ክተኣሳሰር ኣለዎ ስለዚ ገሪሙኻ እግዚኣብሔር እንታይ ኢልዎ እዚ ኣብ ልብኻ ስለ ዝነበረ ኢሉ ኢየሱስ ጎይታይ ኣብ ልብና እንታይ ወሳኒ እዩ ንምርጫና ይውስኖ እዩ እቶም ቅድሚ ዝነበሩ ዝሓለፉ ካብ ዳዊት ሒዝካ እንድሕሪ ደሎ እቶም ነጋውስ ዝደልይዎ ነገር ንሱ እንታይ ኢልዎ ይነግሮም ኣሎ ሃብትን ክብረትን እዮም ዝደልዩ ምንዋሕ ዕድመ እዚ ናይዚ ምድሪ ነገር እዮም ዝደልዩ ማለት እዩ እግዚኣብሔር ከዓ ናይ ምንታይ እዩ ዝደሊ ናይ ሰማይ ነገር እዩ ዘሊ ማለት እዩ ስለዚ ሰሎሞንስ ነዚ ኢሉ ክልምኖ ከሎ እንታይ ነይርዎ ማለት እዩ ኣብ ልቡ እዩ ነይሩ ኢልዎ ኣብ ልብኻ እንታይ ነይሩ ኢልዎ ይርዳእና እዚ ሓሳብ ቅዱሳን ዛስዋይ መዝገብካ ኣብ ዘለዎ እንታይ ልብኻ ኣብ ልቡ ዝነበረ እዩ ሰሎሞን እንታይ ገይሩ ተዛሪቡ እዚ ፍልጠት ምስዋዕል እንታይ ገይሩ ተዋሂቦ ማለት እዩ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ብናይ ፍልጠት ኣምላኽን ብጥበብ ናይ ኣምላኽን እዞም መራሕቲ ናይዚ ዓለም ተዝመርሑ ነይሮም ሰብ እንታይ ብሰላም ምነበረ መዓልታዊ እዮም ሰላም ክፈራረሙ ንውዕሉ ምሉም መዓልታዊ ሓቀይ ክፈራረሙ ሲ በስቲቪ እንታይ ንገብሮም ኢና ንሪኦም ኢና ግን እንታይ እዮም ንገብሩ ናባኹም ገድፎ ማለት እዩ ጃስት ዘይ ዱዊንግ ጌም በዚ ይፈራረሙ ናይ ሰላም በቲ ከዓ ሰራዊት ናይ ክልቲኡ ኣዋሪዶም ከዓ በቲ ሃብቲ ናይቲ ሃገር ናቶም ኣለዉ እንታይ ገብሮ ማለት እዩ ሰራዊት ዕልሙሉ ስለዚ ሰሎሞን ነዚ ህዝቢ እዚ ክመርሑ እንድሕር ኮይኑ ከም ምክርን ከም ሓሳብ ኣምላኽን ክመርሑ እንድሕር ኮይኑ እንታይ ክገብር ኣለዎ ጥበብን ስዋዕል ክህልዎ ክኽእል ኣለዎ ማለት እዩ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ዛስዋይ ኣብ ያዕቆብ እንታይ ኢሉ ገለ እኳ ጥበብ እንተጎደለቶ ሲ ነቲ ኸ ዝተሓፈረ ብልክሲ ክልምን ዝኽእል ጎይታ ኢሎምኖ ክወሃቦ ይኽሱ ምስ ለመነ እንታይ ገይሮ ማለት ተዋሂቦ ማለት እዩ ግን እንታይ ኣብ ልቡ ዝነበረ እዩ ስለዚ ኣብ ልብና ደሎ ነገር ሲ ምስ ምንታይ ተተሓሓዘይ እንታይ ወሳኒ እዩ ማለት እዩ ድሌትና እንታይ ልብና መሊእ ደሎ እንታይ
كم يقرنا إن نزوان كنصغره كم يقرنا إن مس أملاك ركب كنجبر مثل بنا تأثر نجاري قبل بنا مس أملاك كين الرهب حليو حزنا زلوا كنوس أخا نهنا مريج أو إن هنا حريه أملاك استمسكنا يقول أبزر فترة زجرم سي انتهي تمالر إني راسي نقدر ما قديك حنت مسح أنا عندي منفسها يتقون ناس كرياس دسولني هذا تيك توك هذه ولا يوتيوب دي أبقى أنا كلمي قال أواري لكن شو عطوا حاجة بري رئة مالتي حدي سويته سي من البعض أنا بين رئة ولا سوما يفلتني أجن أكل من حلف نيرا مالتي كم زي زرعتي أكل من حلفت كلا نحن تقربت أميدة تهم زيلا بس أما أنت أخلي بيتي يقول كلا أنا بجت مثي هذا قال مالي مالتي هو دسيلة الله قال مالي لا تو مسيا كم زي كتحزة حز كتب لها خلا كركب بيلحوا مالتي نعي الوجه حجي تي دكاتره لها سبعي خنا بحق أدان كمان زي أصل دي قبره كويو أبزا شجرتي نادر ليلو يسوع كذاي سلسلة تايو بكا حاجة قريمات نمات حجاني انتهي قبل دليل قبل بخيسي انتهي قبل قولي حتى دلوا حاجة قبل بناس انتهي حزنا الله قبل دليل سلسلة قبل ما أعرف كنت أمو خنا بمزرق العام أملاها مسكن ما أعرف قلته ما أعرف قلته تشعت خنا ببينه زي أبي أملاك مرأي زبهك مولعون زتعم كله أم مدرع بقوله أما أكل جنة كأ هيوت تتصبقتم كفؤن تفلت دما مسؤولة زي أبغى تشعت أنبياء الله أبتحن تدلي هذا الله ما أوه أبزي أخم أمس فله أبزي أحد تايد قبر الله زي أبر أملان تنزفت أنا نجاريو أنت قبر وندلو أقرب وندل ما تي أملاك استمسكني يوم هنا دي مسقربان مسقاب تاساسي تان تايد ولا تا صبون كفون تفلت حد تايد قبر الله فتيورا أبانا قميت وانا له قلنا ما أفكر لهم دول خد صبون نجاريو تايد قبر الله أفكر لهم مالتي جن عفنا مرة تبدأ نحرقنا جن تامرج أنتاي هيوان مرة تانتاي ناتامرج أو سيدا مالتي حجي زيابير مجلسي كم زي أملاقي ولا لو بعلا وصلت أنا ليش يزقبر أنت خونه أمرج أنا يسب عتيقن بتنا تفقد نعنا هي بالناي أيكون عندي مرج أنتاي نعنا هي بالنا ويصبو كن مرز ويكا حما كن مرز من الوقت تعالوا أنا زيابير بحري أنا قابل استمهاركم مالتي نعمنا دكنا أبزع عدي انتهى له خمسي مدهانيت أبقربا يتقولون مش بلوخة من هتقول بقربا كرخبو سلازخول ناتقول عاقن تاي دخون انتهي تقبر على إلو أفرقتو مالتي حجي تي يترفلتو في التسي تاي كم زيد اللي في التاي يكون حجي أبقر مزي عبان عنا خاخوبينا تفلتت ناس تاي وشني ولا تصبق يدو بالنا نقر حماك هون يخيلي سلازي أقدمو زياد صبقتيا زي خانته حماقة لا تصبغت مرصة بلاك نع أنا يقدر إنك تمرص الله كايل تاي قبل كاني بوش هاي قبل كاني كم تدخلون يرو أبزو خوانا نجار زي أبير كم زي دكتاتور عين موسرني مالتي غير زي أبير نايمرجع أملا هي أملا استمسكونه ذا سوايو أبزي إسكتاب زمان كسبر كون تايلوه هيوت يبلغ سيل مالتي حجي هيوت كمرص كا هيوت نحرنا نهنا مرجع أملا استمسكونه يو ذا سوايو أبزي لكم تايلو بركاتن أبزي لكم معرف ثلاثة أبع ساعتين لا تحسن بركاتن هيوتن موتن هيوتن بركاتن مرجم لومي أبقى المياه تايجر له
ينبر الله خيلو سلازم تاي غبر يلو بهوت متى كتبنا نتا هيوت حريل مالتي حجي هيوت كنحري اتي مرجع ناتنا ايو اتي ممرحي ويكا اتي مخرجن كاب املاخ استمسكن يكون تحسب ترديهم الله قدسان مخرنتاي كمخرنا يخلي ونياتو كم نقنا كي غاغيو نتي صبو نتي حماق فارالنا عشان نقرب لهم እግዚአብሔር ከሆሚ ስለዚህ የተመርጫና ሃናይ ኣብ ልብና ዝተሓዘ ነገር ኣብ ልብና ዝተቀመጠ ነገር ኣብ ልብና ዝተኸናወነ ነገር ነየናይ ከም ንመርጽ ነየናይ ከም ንሐሪ ናህና ዩቲ ኦፕሽን ማለት አምላክ ዝተመስገነ ይሁን ስለዚህ ኩሉ ግዜ ብጽቡቅ ነገር ኣብ ህይወታ ዝተጸልሎ ነገር ንኸባቢና ስለጸሉ ማለት እዩ እንድሕር በዚ ናይ ሰማያዊ ነገር ኣብ ውሽጥና ክንጸሉ ዘይከኣልና ኮይና ንኸባቢና ክንጸሉ ዘይከኣልና ኮይና ካፍቶም ናይ ደገ ደለው ክንፍልህ ኣይንኽእል ኢና ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን እግዚኣብሔር ረዲእና ምሻብ ዝመጺና ኣለና ኣብ ቀጻሊ ግን ኩሉ ግዜ ህይወትና ምስ ናይ ሰማያዊ ነገር ተኣሰር ክኾን ኣለዎ ልብና እንታይ ሒዝዎ ኣሎ ሰብሰብ ተኸብኪቡ ናብ ሲኤል ኸይድ ኣሎ ህይወት ረኺቡ እንተሞተ ዶ ኣይሓይሽን ሓቀይ ዘስዋ እዩ ቅድም መንግስትን ጽድቁን ድሎይ ድሓርካ ኩሉ እንታይ ገብረኩም ኢሉ ክወሃበኩም ኢሉ ከምኡ ይገይርዎ ንሰሎሞን ሳንታ ኢልዎ ጥበብን ምስዋዕልን ትብል ልብኻ ዝነበረ እንታይ ጌርካ ለሚንካ ስተዋሂብካ ኣሎ ካልእ ኩሉ እንታይ ገይርዎ ዕድሚኡ በሎ ክብረት በሎ ገንዘብ በሎ ኩሉ ነገር ተዋሂብዎ ማለት እዩ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን ብጣዕሚ ሰሎሞን ዋላቲ እቲ ኣወዳድኡ ዋላ ሕማቕ ተነበረ ቅድሚ ምውድኡ ዝነበረ ጽምዓትን ድሌትን ኣምላኽ ብጣዕሚ ዝገርመን በቃ እቲ ኣብኡ ዝፀሓፎ ፅሕፈት ነቲ ቤተ መቅደስ ሰሪሑ ንኣምላኽ ከመስግኖ ከሎ ክጽሊ ከሎሲ ምስ ህዝቢ ኮይኑ ኮፒ ጌርካ ፔስት ወል ናብ ዝእምሮኻ ብጣዕሚ በቃ ብጣዕሚ ደስ ዝብለካ ኣዝዩ መንፈሳዊ ሰው በቃ እቲ ቃልሲ ኣንቢብካሲ ክፀውቦ ይትኽእል ኢኻ ኣብ መወዳእቱ ግን ምስ ዘየድል ነገር ክጠብቕ ጀሚሩ ማለት እዩ كم زي ما أنت أنا استخبز حجمي رسالة شوعات مئتين استي ثلاثة مئتين أنا شو وسن كاب أنا وانا يقول لك كاب قليبت الأخاخيبو مسألة بفوق الخط أبق مجمرة أبق أخلو لبون هيجرونه كم يبلغ حاجة لبو مسألة تهيجرو تتأبقه لبوها أزم فولو بلا كماله حاجة لبناس مسيانة تتأبق ولا وساني بالتعمي وسان أب سماعه نجار نتحلقي بهاليو ناي سماع نجار عينا كن حل فينا مالتي مس مدر نجار ستأبقات خوين غير كنا سلت أين خلينا أبقى بينا تصلوا أين بسنا أبي وطنا تصلوا أين مسنين زار سوايو أفتي مزج هذا اللي لبها أو الله إلى مالتي أملاك استمس كديو ثلاثة هيلو كم مبلغ هيودو أي تبلسني هيودي بلس هيود كاب معلتها ونابرات نابرين بري حسب هيود رايبك قال أقول لك أيكون مالتي مثل هذا لبنا كل جزء مس نابرانا تأثر سيكون مالتي هذا كل جزء سألوا خن سألوا تخوينا أبقى بيناسي مجمع مريا زمرتنا يونجر زحرنا يونجر نعنا لو تخمس خلالو نعنا ترى أميمك لسنا نجر خطولو دخول ما أبانا زي رأي ونجر كميلهم ماتوا نحن أبناء مدر نجر لبنا عند حتى تحيزوسي إتوم عالم زلوسي كميلة من أبيت أمرك ماتوا ده سوى نفرس وين نقيفهم كذا تامن قد يوت مساهم الله يلون جن نزم سبات هيتأتوا منعهم كا هيتأتوانهم يلون سلازي نبيت أملاك موت خوينهم ناي أملاك نجار كردو أم تخوينسي قبل بنا دلو نجار تاي مساعتهم ركب الله ساتهم رح حسبوه ساتهم استحد نجار لبهم ندحر مساعتهم نحسب ندحر خوينا ولا حد نجار يفرنا مالتي ذا سوى ينقفوه كم أي بس ضعفهم كم الله سدي كابها أحمي ما كتاجر مماتي كسانة هو جميل مالتي of course حق صار فلان تاي نسا أي تعموني سلازم سألوا خنا مس أم منفسه ونجر أم نيجي أبي نجر سألوا خنا مس أنت خوينا لبنا أزي وساني أنت حيز ولا وساني أملاك استمس كنيو سلازم سلمون تاجروا تزعبه نجر زجبر أنت بتعمل تجر ما كابك أما ودات ولا هو تتعشم تخونه نحن منتاي وحسنت قال لنا دي كم تناوت هافتي كم تناوت مقارز نور له موجت أنت زجات أما ناسي
ምናልባት ረዕናት በዚህ ንኸሮ ዘለና መንፈሳዊ ነገር ረዕናቱን ክስጉም ኣይምኻል ምክንያቱ ብጣዕሚ ናይ ልቢ ነገር ምትእሳር ኣዝዩ ታሽሚ ኣገዳሲ እዩ ማለት እዩ ስለዚ ልብና ኩሉ ግዜ ክንፍትሾ ልብና ኩሉ ግዜ ታንገብሮ ክንምርምሮ ይግባእ እዩ ኣብዚ ናይ ምድሪ ነገር እዩ ደሎ ኣብ ናይ ሰማያዊ ነገር ኣብዚ እንታይ ኣገዳሲ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ኩሉ ግዜ እንገብሮ ዘበለ እናዓየ ዘበለ እናሓስቦ ዘበለ ካብ ልብና ወፃ ክንገብሮ ይንኽእል ኢና ዛስዋይ ወይታ ኩሉ ግዜ በቃ እንታይ ኢልዎ መቸስ ነቐዝ መብዛሕትኡ ኣብ ምንታይ ዝርከብ ኣብዚ ናይ ዘራእቲ እዩ ናይ እኽሊ ሕጂ እንታይ ምስ ምንታይ መብዛሕትኡ ብሕርሻ እንዲ ምስሊ ኩሉ ግዜ ወይታ ክዛርብ ከሎ ሓረስቶት እንታይ እዮም ዝገብሩ ምስ እተዎ ነቲ ምህርቲ ኣብ ቆፎ ወይ ኣብ ክሻ እንዲ ዝቕመጥ ወይ ከዓ ኣብ መኽዘንካ ንበሎ ማለት እዩ በቲ ናይ ቋንቋ ናይ ሃገረሰብካ ቆፎ ይበሃል ማለት እዩ ኣብ ናይ ከተማታት ኮይንካ መኽዘን እዩ ሓቀይ ስለዚ ኣሎ እንዳበልካ ተኸዚ እንዳበልካ እንታይ ገብርዎ ማለት እዩ ነቐዝ ድንኩልዎ ማለት እዩ ሕጂ ነዚ ዝነኩል ነገር ነዚ ዝነቐዘ ነዚ ዝነቅዝ ነገር ዝበላሸ ነገር ሞር ዋጋ ከፊልና እንተነበርና ፅቡቕ ኣይመፅን እዩ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ኩሉ ግዜ ኣተኩረና ኣብ ናይ ኣምላኽ ነገር ኣብ ናይ ጎይታ ነገር ክኸውን ከሎ እግዚኣብሔር ይሕጎስ እግዚኣብሔር ከይጥቀመሉ ዕድሜና ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ካድና እውን ኣይተርፈናን እዩ ካብ ነቐዝ ዝበልዖ መዝገብ ምቕማፅ በቃ ነቐዛ ብዘይበልዖ ክትቅመጥ ይበልፅ መቸስ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ከምኡ ድዩ ሃፍታም ሰብኣይ ብልዕ ስተይ ፅገቢን ሓዋሩ ዘለብክ የለክ ኢልዎ ከምኡ እዩ ኳሰ ወላ በታ ኣምላኽ ዝሃቦ ጊፍት ዋላ በዓሉ ከም ዝሰርሖ ገይሩ ደምፅ ዛስዋይ እንዲያቆኩም ኢሎም ሃፍታም ክንቕፎም ከሎ እግዚኣብሔር ተፈቐድ ብይዎ እንተለና ከምዚ ክንገብር ኢና ካብ ክትብሉሲ ኩሉ ዝሓስቦ ሓሳብ ተራእዮቶም ሃፍታማሲ በጀካ ናይ ንግድን ሃብቲ ምድላብ እምበሪ ናይ ኣምላኽ ወላ ሓንቲ ጣጣር ይብሉ ወንዕባ ይፋልኩም ኢልዎ ኣምላኽ እንተፈቐድ ብይዎ እንተለናሲ ከምዚ ክንገብር ኢና ኣብ ክንምባልኩምሲ ብእምሮም እንታይ ኮይኑ ሲልኩም እዚ እምሮና እንታይ እዩ ከምዚ ሸፋት እዩ እቶም ክህፍትሙ ዝደልዩሲ ኣብ ሂወቶም ብዙሕ መከራ የምፅእ ካብ እምነትካ እንታይ ገይሮም እዩ የዘንብሎም ኢሉ ሃዋርያ ጳውሎስ ሕጂ ምህፍታ ማዓስ ኮይኑ ትፀልያ ኦፍኮርስ ክንህፍትን ፍቓድ ኣምላኽ እዩ ግን ልብና ሲ እቲ ሃብቲ ክሕዞ የብሉን ማለት እዩ መድኽነ ዳ ማዓስ በረኸት ኮይኑ በረኸት ኣይኮነን ብኩሉ ነገር ክንህፍትም ፅቡቕ እዩ ግን ልብና እንታይ ሒዞ ወሳኒ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ዘሞር ኣብቲ ናይ ሰማያዊ ነገር ክንጥምት ከለና ዘሞር ከዓ እግዚኣብሔር ከዓ ኣብ ሂወትና ዝገብሮ ነገር ኣለ ማለት እዩ ቅድም መንግስቲ ፅድቂ ንድሓር ኩሉ ክወሃበኩም እንተኢሉሲ ተቓል ኣነ ሕጂ ከም ትረለዎ ይቕበሎ ተቓል ናይ ኣምላኽ ነገር ተቐዲምካ ናይ ምድሪ ነገር ኣይተርፈካን እዩ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ናይ ምድሪ ተተረፈ ከዓ ዋላ እንታይ ተረፈ እንታይ ከይተረፍ ያ መወዳእታ እንታይ ዲያብዚ ይተርፍ ነቐዚ ድበልዖ ሰረቕቲ እዮም ዝረኽቦ ኣብ ድኾነ ኩዕቲ እንታይ ዝረኽቦ እዩ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ነዚ ልብና ተውርቕና ኣሎ ምንታይ ትርጉም ኣለዎ ስለዚ ናይ ኣምላኽ ነገር ኣብ ሂወትና ክፍፀም ከሎ ኩሉ ግዜ ምስ ልቢ ዝተኣሳሰረ ዝኾነ ልብና እንታይ ከም ንሓሪ ልብና እንታይ ከም ንመርፅ ኣገዳሲ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ስለዚ ሂወት በልፅ እቲ ዝጠዓምናይ ሂወት እቲ ንዓና ዝጠቐመና ሂወት ናብ ካልእ ክነሽርፎ እዚ ፍቓድ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ዕላልና ብደገ ብዛዕባ ኣታዊ ብዛዕባ ስራሕ ብዛዕባ ገለመለ እንተኮይኑሲ እንታይ እዩ ሞዳ ካብቶም ናይ ዓለማውያን ንፈልየና ኣትሊስት ምስኦም ክንዘራረብ ከለናሲ እቲ ናይ ምድሪ ነገር ኩሉ ግዜ ኣብ ኣእምሮም ኣሎ ካባና በፅሳቶም በተሓሳስባ ደቂ ዛዕለም እንታይ እዮም ኢልዎ ተጣበብቲ እዮም ኢልዎም ኩሉ እዮም ዝፈልጥዎ ወላ ዓመፁ ወሎ ወላ ስርቁ ወሎ ወላ ገለበሎሲ ከመይ ጌርካ ከም ዝስራሕ ከመይ ጌርካ ሃብቲ ከም ድለብሲ ይፈልጡ እዮም ንዕኦም እንታይ ምኽሪ ኣየድልዮም ንዕኦም ዘድልዮ ምኽሪ ወንጌል እዩ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ናይ እግዚኣብሔር ነገር ንዕኦም ዘድልዮም እምበር ናይ ምድሪ ነገር እንታይ የድልዮም ካባና ይበልፁ እዮም ብዙሕ ነገር ክባላሓቱ ይኽእሉ እዮም ንዕኡ ገዲፍና እንዲና እንታይ ናብዚ መፂና ማለት እዩ ናብ ጎይታ መፂና ስለዚ ልብና ከምቲ ናብ ጎይታ መፅና ልብናስ ብጎይታ ይምላእ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ኢየሱስ ጎይታ እዩ ክብርና ኣምላኽ ይኹን ሃሌሉያ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ኢየሱስ ጎይታ እዩ ስለዚ ኩሉ ግዜ ነዚ ሓሳብ እዚ ክንርኢ ኢና ኣምላኽ ዝተመስገነ ይኹን ካልእ ኣይ ቲንክ ትገርመን ነይራ ትማሊ ሪኣ ነይረሲ
بزعبا يسكر ساسي قبل قاس زارب كله يعني حسابي لها قصكم يعني مساعات ناخذ كلمتها مريم مريم مارتن يسكر سافتي بوتا كبصحهم بيد مسمسه تحسمتي أتبل تقابلهم مستقبله حجي مارتن تاجر ماتي أقولهم ريما تاجر ده يقول كاني حبتك تحجزن لا تمالتي مريم كانت خيلات مهارية رماتي أفتكر يسكوين مارتا يلوا بوزح نجار تجينا الله يلوا زدل نجار حارة نجار دي أبيركا مريم كانت كاب أزي وسد كده حارة الله يلوا مالتي بس عم حري نزر بدل نمشي تبلس أنا قرن حري حجي من الوقت مارتا حاسو والله ما تك بس حول ما سمعتها بس حجي الله يدخو إن شاء الله كا من كلهم هوارياسي من سياتهم يرو of course نقولهم ما جبت كبر ما يكتم سجل ملأ كم زي أولا وان يرأتوا لك فرش حبل كام ينتق ده حيكون مجلس وريدين تارك برو دوم صو كلنا كره يكون هجانا نتي مسرح حكوين أين أفهم قويته كل جزء إذا أقدم ما هتجورز جبا زنا بريس نتاي أي جبرته مس أخوفي لا تتمهر نيرة نتاي متقامة مالك فلتت مهر له أموني نعم لا أبينا يبوتك من كل جزء كنا قال كنا بسجنا أنا مش قال بسجنا خنا قال خلينا نقول فلتت كل اللو تبغى أملاك تمسكنيه حجي of course أبز حدا سب هو برنا قبل كله قرصنا بلا كله صحابات خوفي كان تحت رأيهم كاس إذا تفر فير يكونه كورم رمسي تاي قبري يخيلي فلت أثلي وبزعباني أملاك نجرجن تاو قبر خيلي زوجنا برو نجر يقول لهم مالي حجي ما حتى بس بعد بيت عليه وهانس عسى جليهم دعابي وسي أبي كتقول من أمو بينا وحكى ما لسه أقولهم ري ما كبير وخون خيلي كبرنا أملاك يخون حجي إتي مرمرة ماجن طيب إتي تخكلني أروح نمردا سلا زينة برات راي قوم دول أنا بس أحوه مالتي شرج قبرك ندلو أملاك سمسكنيه جن كوفي لاقت ما هركلا مريم سي قال أملاك طعمي وثم زيت قالوا قدسان بزقت أم زقت حسكم أمي قري ونزاري بكم نيري تعرف لك خوفتي كتقالوا قال لكم أملاك سمسكنيه أملاكنا قال لي تاجروا كعد قلنا خلص تاجرنا ماتي من قصم كان دايسر مقل قالي جن كي تقولوا من متان تخليني أدخواني قال أملاك كتب ما هرد على قلقلت قال لكم توم قلقل ديت ما هركم مالتيس أنا أقدم قلقلت حرشي لي شحورهم مستمعكم شيء تخليني مقل قال تردينا مالتي كرمي بقى ولا قلقلوا خلوا قال دس بلني قلقل جن قال سبعة كمزي قالوا نتيجة سبقة كل حد يكون يقول لي حلفنا ديش مع سبعة شو تعيد قبر ماتي تقول عمرهم مالتي قلت أتكلم خلتي تقول قلت جن تقول عمرهم أي قبر كاني أملاك استمسكني هو سلازي نبعلو تقول جن مدلاي أو وش ولا أنت تتركونه جن فلت أتكلم صبوي زي تفلت أملاك مشيله زي تفلت أملاك مش تاي قبري أي من الله يمكن أعمل لهم حجي فلت أتجن بفلت أنا قبر والله حاجة كسوق عمره أي قبر كاني مالتي بقى أنا تحوش قاعد عيل سلازي سبزيها كم تحبت كوفي لا تتمارين تايم قبر مالي كسوق عمره أي ما قالت سلازي نمن تقلقل كم دلها سلمن تاي نحطها سلدي ملش كوفي كاب على أملاك زعبا قالوا كتمار بتعامل صبوي زي أنا قرر ما قدي شر قبرك وزل أملاك استمسكنيه يسوي تاي سلازي تم زي تقلقلوا زلهم كتقلقلوا لكم يا تاي قبركم ما لا تحل مالتي مالسي سمنا قلقلسي صبوي دس كمان ولا كاي أملاك استمسكنيه مسئل كأتي عوضي خاطر أنت تمارلس كنت تركم الله دقيقتك تعرف مين استخيل الله مخالا ده يترفع أقلقلنا نحلف أملاك استمسكنيه يقول نأملاك مقلقل كان تاي حرينا نيجورو أملاك استمسكنيه يقول كبرنا أملاك يقول يسوع بيتاي واركو أنت زينة هاللويا صلينا أملاك استوارك يقول اسك أملاك استمسكنيه يقول
ዝበለጸ ነገር ምሕራይ ተማሂርና ለማዓት ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን ኣብ ህይወትና ዝበለጸ ነገር ክንመርጽ ርዳእናስ ክንብል ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን በዚ ናይ ምድር ነገር ከይጠላለፍ ህይወትና ንዓኻ ኣኽቢርና ክንሓልፍ ዳዊት ኢሉ መጽሓፍ ቅዱስ ኣብ ዘሎ ዘበኑ ንኣምላኽ ምስ ተገልገለ ዓረፈ ኢሉ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን እግዚኣብሔር ዝዓረፈ ኣምላኽ እዩ ሃሌሉያ እዚ ሓሳብ እዚ ኣብ ልብኻ ነበረ ኢሉ ኣምላኽ ዝተመስገነ ይሁን እግዚአብሔር ኣምላኽና ጽልእ ለና እግዚአብሔር ወአምላኽ ካብዚ ናይ ምጥልላፍ ህይወት እግዚአብሔር ካብ ናይዚ ዓለም ነገር እግዚአብሔር ኣብ ውሽጥና ናትካ ነገር ክድኮን እግዚአብሔር ኣቦ ንጽልእ ለና በኢየሱስ ክርስቶስ እግዚአብሔር ኣምላኽ ክልዓል ዘለዎ ክትልዕሎ ክንቀዝ ዘለዎ ክትነቅሎ እግዚአብሔር ኣቦ ክትነርቆ ዝግባእካ ክትነርቆ እግዚአብሔር ክስረ ዝግብኦ ኣብ ውሽጥና እግዚአብሔር ኣቦ ናትካ ነገር ክስረ ኣምላኽ ንጽልእ ለና ኣብቲ መዝገብኩም ደሎ ኣብኡ ልብኹም ኣሎ ተባሂሎም ጻሕፈ እግዚአብሔር ኣቦ ልብና በናትካ ነገር ክመልእ እግዚአብሔር ኣቦ መዝገብና በናትካ ነገር ክመልእ እግዚአብሔር ኣቦ ንዓይኒ ህዝብኻ ክትረዳእና ንጽልእ ለና እግዚአብሔር ጎይታ ሰራዊት ወአምላኽ አንተ ህይወት ዝሃብካና እግዚአብሔር ነዚ ህይወት ምስ ሓረና እግዚአብሔር ኩሉ ግዜ እግዚአብሔር ኣቦ ኣብ ምውሶከፍ ዕድሜና ኣፕላይ እንዳገበርና እግዚአብሔር ኣቦ ክንከይድ ንጽልእ ለና በኢየሱስ ክርስቶስ ስም ርዳእና እግዚአብሔር أنا እግዚአብሔር እወከል ኣለኹም ዝበለ ባሪኻ እግዚአብሔር ኣቦ ትውክልትና ንስኻኹን እግዚአብሔር ኣቦ ድሌትና ንስኻኹን እግዚአብሔር ኣቦ ዕጋበትና ንስኻኹን እግዚአብሔር ኣቦ ጽምዓትና ንስኻኹን እግዚአብሔር ጎይታ ሰራዊት ወአምላኽ ኣታ እግዚአብሔር ህይወትና ትሪኢ ኣለኻ ወአምላኽ ኩሉ ንገብሮ ኣክቲቪቲ ትሪኢ ኣለኻ እግዚአብሔር ኣቦ እግዚአብሔር ኣብ ዘመን ህይወትና እግዚአብሔር ኣቦ ንስኻ ክበር ንስኻ በይንኻ ንገስ እግዚአብሔር ንስኻ በይንኻ ግዛእ እግዚአብሔር ኣቦ ንኹሉ እንትናና እግዚአብሔር ኣቦ ንስኻ ተቆጻጸሮ ወአምላኽ ኣይ ብሓይልን ብኽእለት እንታይ ዳ ብመንፈሰይ ዝበልካ እግዚአብሔር ኣቦ ነዚ ናይ ዝግነ ዓለም እግዚአብሔር ኣቦ ንዑ ጥሒስና እንወጻሉ እግዚአብሔር ኣቦ ንዑ ሰጊርና እንወጻሉ እግዚአብሔር ኣቦ ጸጋኻ ኣብዛሓልና በኢየሱስ ክርስቶስ ሓይሊ ሃበና በኢየሱስ ክርስቶስ ኣግዋዝ يورقون يحللون أباصحهم سنكر خليهم يورقوا ثم نعخص بهاجن حيلهم يحدث حشم እግዚአብሔር أبو كابد خامنا حيلي أبسم فنانا برتع እግዚአብሔር أبو خون نسأل لنا بإيسوس كريستوس أعلنا እግዚአብሔር وأملاح كل جزية كمتين مريم كاب أزاي وسد كده حري على زبالك እግዚአብሔር أبو وأملاح إتزاي وسد نجار كن حر እግዚአብሔር أبو أنا بإيسوس كريستوس نسخاز مرز خلنا مرجع نسخاز حري خلنا حرية እግዚአብሔር أبو صبوون سناين مو እግዚአብሔር أبو وأملاح بزي نجار زخن ملالس እግዚአብሔር أبو نسأل لنا ردا أنا እግዚአብሔር أبو رديت كان دلنا بس እግዚአብሔር أبو سبات كسألونا ريكون እግዚአብሔር أبو نحنا خنسألو እግዚአብሔር أبو ጸጋ خطر حلنا نسأل لنا وأملاح نشمكا خاين نسقرر نشمكا متان كنخبر እግዚአብሔር أبو حيلن كلتن هابنا እግዚአብሔር أبو وأملاح منفسكا كل ጊዜ أوشتنا يملا بإيسوس كريستوس حيلها كل ጊዜ أوشتنا يملا بإيسوس كريستوس حيلون قصهم دليو وندل باريخ እግዚአብሔር أبو وأملاح نعخا خندلي حيلها خندلي እግዚአብሔር أبو أنا بإيسوس كريستوس ጸጋها أبزحنا እግዚአብሔር أبو أتا እግዚአብሔር نعها زخبر هيوت نعها زخبر نابرا نعها زخبر تحساسوا እግዚአብሔር أبو أبي وطنا እግዚአብሔር أبو خون نسأل لنا بإيسوس كريستوس تقولوا زبالو كله نا أملاح زحوب زبال إنا مرمركم قولوا توايلهم صحف እግዚአብሔር أبو وأملاح ردعنا بإيسوس كريستوس كفون صبقون እግዚአብሔር أبو مرميرنا خنفلت እግዚአብሔር أبو أبت زبالس أنا قال كنو وعز أبت زبالس أنا قال كن عي
أبت بلز أنا قد كنسرح እግዚአብሔር أبو نهزب خارج أنا بإيسوس كريستوس أبو نسخات خيرها أبو نسخ عبيها نعخاج إنك كول حنتي يبون እግዚአብሔር أبو እግዚአብሔር قربا خنسو سبا دليل متان كرخبو دوب درات نقص زبانات حق قالون توهيلهم صاحب እግዚአብሔር أبو أبس خان مدب كلنا غزي أبس خان مدب كلنا عدم እግዚአብሔር أبو عندلك እግዚአብሔር أبو نلبنا نابهان كون እግዚአብሔር أبو ردعنا እግዚአብሔር أبو اسخاتا ملالس سلا دقنا تبارك سلا مزمران تمسكن سلا منسيات تمسكن سلا ديتا تمسكن سلا بوتا تمسكن أبو أب كل زمان نسخا بين خبر እግዚአብሔር أبو أب كل زمان نسخا نقص እግዚአብሔር أبو وأملاك بسمين كونه بدوب بمعراك كونه بمبرق እግዚአብሔር أبو سمكاس تمسكن يخون سمكاس تمسكن يخون سمكاس تمسكن يخون እግዚአብሔር عبيها እግዚአብሔር عبيها عبنا ነገር ማትገብር ዘላህ ተመስገን እግዚአብሔር أبو نبارك كلنا እግዚአብሔር نود سكلنا እግዚአብሔር أبو ስለ ሁሉ ነገር ተባረክ ስምከ ካብ ዘላለም ዘላለም ተመስገን ይሁን አሜን